كبيدات كي دايرين لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بالف خير ان شاء الله يا ربي وبصحه جيده. اليوم جيتكم فيديو جديد، وهذا الفيديو ماشي بحال الفيديوهات اللي قبل. هذا الفيديو نتوما اللي طلبتوه مني، قلتوا لي اميمه ما عجبناش الديزاين ديال بيت نعاس، حاولي تبدليه، حاولي تلعبي عليه. فانا كنت تحت الطلب ديالكم ولبيت لكم الرغبه ديالكم باش نبدل البيت نعاس ديالي. وبغيت نشكر الناس اللي عطاوني افكار، الناس اللي عطاوني يعني كيفاش نقدر نعاود بيت النعاس ديالي. قالوا لي داك اللون ما جاش، هي الصراحه اللون ما جاش، غير انا ما كانش عندي امكانيات في ديك الفتره بالضبط باش نبدل بيت النعاس، وكان ما كنتش راضيه عليه. وصراحه قلت نعدي باش ما عطا الله بما وجدوا الفلوس. من الحمد لله من بعد ما وجدوا لي الفلوس وكنت يعني تحت الطلب ديالكم، يعني فكرت في هذا الموضوع. اول حاجه فكرت فيها هي بيت نعاس نبدلو. فحاجه الاولى اللي فكرت فيها هي الحيط، نبدل ليه لا كولور كيف ما كتشوفوا، نبدل ليه لا كولور. ولكن انا دابا ما غاديش نوريكم الشكل النهائي قبل، غادي نوريكم الشكل كيفاش كان، وغادي نوريكم اشنو النوع ديال لي بابي بان اللي خدمت، اللي يعني درتو للحيط، وشكون الشركه اللي جات صوبت لي البابي بان. ونوريكم كل شيء من شريت هاد الديكوراسيون اللي خديت، هاد الجموعه. المهم هادشي كامل غادي نشريو. هادشي راه ماشي اشهار، هادشي بغيت نبارطاجي معكم حيت بصح نيت لا كاليتي زوينه. وهادشي كتبقاو تسولوني في لي كومونتير بزاف، كتقول لي اميمه منين خديتي هذيك، منين خديتي هذيك، منين خديتي هذيك. فانا اضطريت باش ندير لكم فيديو باش الفيديو يجي شويه طويل فيه 10 دقائق، فقلت نبارطاجي معكم ونقول لكم كل حاجه منين شريتها. فاول حاجه غادي نبداو بها هي الشكل ديال بيت نعاس الحيط. اول حاجه الحيط خدمت مع واحد لا سوسيتي اللي غزاله بزاف، كتجيب نوعيه ديال بابي بان من المانيا. صراحه عندهم البابي بان زوين. ديجا كنت خدمته في دارنا في واحد الحيط، غير حيط واحد، مي دابا درتو في لا شامبر كامله حيت ماشي ما بغيتش نصبغ، وكنت مدروكه انني ما عنديش الوقت باش نبقى نجيب صباغ وهذا فاضطريت ندير بابي بان في البيت كامل. غير خدمت على الحيوطه، فينا هو اللي يكون اللون موحد وفينا هو اللي يكون فيه الزواق داكشي. المهم نخليكم مع هاد لا فيديو اللي جايه، عاد غادي نقول لكم لي فورماسيون على هاد لا سوسيتي وكيفاش كتخدم. وعندي لكم واحد العرض زوين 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 بزاف. من بعد ما عرفوني يوتيوبرز داروا لكم واحد العرض اللي غزال بزاف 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 اكثر ما تتصوروا، ولكن غادي يكون مناسب 20 الاولين اللي غادي يمشيو عندهم ياخذوه. فخليكم معايا. تبارك الله عليك المعلم عبد الله، هو بادي لينا دابا في الخدمه. عفاك ممكن تعطينا دي فورماسيون على البابي بان، وعلاش بزاف الناس ولاو كيتلاحظوا البابي بان؟ مرحبا. البابي بان هو مابقاش كيما الاول، حيت كان البابي بان شحال هادي مابقاش الناس كيستعملوه. دابا ولا رجع بقوه كاع بزاف، احسن من السباغه. السباغه كدار وسميتو بابي بان كاينين فيه شي زواقات، غير ممكن السباغ يخرجهم هو اصلا. داكشي علاش الناس دابا كيتفاداو السباغ بزاف في الريحه وسميتو 3 ايام. الا كان السباغ يدوز لك 3 ايام، اللهم بابي بان يدوز لك نهار ويصير بحالاتو. ماشي كنقولوا السباغ لا ما كيديرش، لا خيرهم هو الاول سابق. صح نيت. واخا كتكون الصباغه في الحيط بجوج، الناس كيختاروا واحد الفاس اللي يكون فيه البابي بان. فانا بغيت غير نسولك زعما كاين واش البابي بان كيبقى شاد بحال الصباغه؟ وي كيبقى شاد. الا كانت البروده سميتو في الحيط ما نصحش اي واحد يدير بابي بان، حيت على مده غيتقلع ويعطي واحد الريحه خايبه غموليه ياك. مي الا كان الحيط مزيان بحال هذا غيشد يضرب موته. كاينين الناس اللي كيضرب لهم شي 10 سنين 5 سنين
انا ديجا كنت مجربه في دارنا، داكشي علاش عاود درتو هنا في بيت الناس. المهم غادي تدوي لي على الرولو او لا مارك اللي خديت انا بالنسبه الفابريكاسيون المون زيرو ديفو. ممكن تدوي لنا على كاليتي ديال هاد البابي اللي اختاريت انا بالضبط. اييه مرحبا. اولا الناس غنوريهم الرولو هو كي كيكون. هذا راه ماشي هو هذا اللي هنا، ضروري كيكون عندنا واحد الفاصل اللي هو مغير، هو لا تايت دولي. هذا اوني، وهذا اللي درنا في لاتيت دولي هو الموتيف ديالو. هذا زواقه وهذا اوني عادي. كيفاش كيعرفوا الناس اولا بعد سميتو كيفاش تركبوا ويقراو الورقه. هذه كتعني انه ما كيتغسلش بزاف، ما كيتمسحش بزاف. وهذه الا بغيتي تحيدو الواحد صافي السبوت لا ليه في راسو، الا بغيتي تحيدو خصك تجرو من التحت شويه عليه. هذه كضرب فيه الشمس اللون ديالو كيبقى. وهذه لا فليش هادو واحد كيطلع وواحد كيهبط. الا حلينا الرولو واحد كيطلع واحد كيهبط بحال هذا. حلينا غنلوحوه بحال هكا ياك. والثاني غندوروه بحال هكا وغنبداو ليه بحال هكا. فهمتك. وهذه ماركه ديال الالمون، شحال من واحد كياخذها وكاليتي زعما الواحد يعول عليها، ما فيها التليفون ما فيها سميتو. ونسيت ما قلتش لك واحد الحاجه، هذا الراكور. هذا زيرو راكور، الواحد خصو يرد ليه البال مع الراكور. هذا فيه زيرو راكور، كون شفنا الاخر غنلقاو فيه راه فيه شي حاجه، اما واحد اما جوج اما ثلاثه بصح نيت. شنو كيعني هذا الراكور؟ بمعنى الا لصقنا بابيبا كاين واحد كنلقاو فيه 53 سنتيم ديال الراكور، 64 سنتيم ديال الراكور. اون فوا كنلوح واحد داك الرولو الواحد اللي حليت كنلقى فيه 64 سنتيم ياك. اما الثاني الا بغيت نلوح الثاني غنلقى فيه 32. الزواقه كتختلف. باش تجيب الزواقه معاك حتى خصك تشوف الراكور. داكور. بغيتك تدوي ليا على هاد لاباج اللي انا اختاريتهم. علاش؟ حيت بانت لي عندهم لا كاليتي غير على البابي بان اللي كنت ديجا خديت لدارنا. بان لي عندهم الورقه شاده صراحه، ماشي بحال هذاك البابي بان اللي دغيا كيتقلع. هاد الكاليتي كما قلت لك قبيله، يعني البابي بان كيتبدل لي الكاليتي على حساب لي سوسيتي ياك. هي على حساب الشركات وعلى حساب دوك اللي خرجوا بابي بان. داكا بحال هذه ديال الالمون كاليتي الواحد يعول عليها، ماشي غير هاد كاليتي. عطا الله بزاف لي موديل، عطا الله بزاف الانواع ديال بابي بان كاين. ولكن هذه الواحد الا بغى ياخذ سميتو ياخذ كاليتي ديال الالمون شي حاجه زوينه. انا نخلي لكم لاباج ديالهم ديجا في الديسكريبسيون، ونخلي لكم حتى النمره ديال مسيو عبد الله الا بغيتو يلصق لكم البابي بان. والسيد الاخر اللي معك السي محمد حتى هو غادي نخلي لكم نيميرو تليفون ديالو. وما بغيتو شي واحد يلصق لكم البابي بان ولا هذا تكون عندكم واحد الفكره. انا المهم حبيباتي هذا هو الشكل النهائي ديال البابي بان. غير بغيت نوريكم باللي راه في نص النهار كملوا لي داكشي، وقدرت انني نرجع فراشي يعني بلا ما نخاف بلا ما نضرر. غير حليت شراجم باش نشوف لاكول دغيا. اما بالنسبه للعرض اللي جايبه لكم هو ما بين 10% حتى 20% بالنسبه للناس اللي غيجيو 20 الاولين هما اللي غيستافدوا من هذا العرض. والكود برومو اللي غادي نخليه لكم مكتوب هنا هو اوما بابي. غادي نقصوا لكم 20% كنعاود نقولها، ما بين 10 حتى 20% على حسب لو موديل اللي اختاريتو. فالبابي بان درتو حتى الباب ديال العود. دابا غادي نخليكم كيفاش نرتب الغرفه ديالي، ويلا هو معايا. واللي نسيت ما قلتش لكم باللي هاد المغازان راه كيخدموا اونلاين، يعني كيديروا لا ليفريزون في المغرب كامل، والسلعه ديالك كتوصلك حتى لباب الدار. كدوو معاهم غير في باج انستغرام اللي خليت لكم في الاول ديال لا فيديو. كدوو معاهم وكتواصلوا معاهم وكتجيك لا كوموند ديالك حتى لباب الدار. وهذا هو الشكل النهائي ديال الغرفه. كنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم وشوفوا الفرق كيف كان وكيف ولا. ونخليكم تكملوا لا فيديو، ما تزابوش وخليكم معنا.
رجعت لكم البنات. المهم من بعد ما شفتوا شنو قال لكم مسيو عبد الله، انا اليوم جيت باش نقول لكم باللي هاد لا سوسيتي عندهم فابريكاسيون المون، عندهم كاليتي A+، عندهم زيرو ديفو، يعني ما تلقايش الحس ديال الديفو عندك في البابي بان. تاني حاجه الناس اللي كيركبوه ليك الله يعمرها دار كيخدموا من نيتهم صراحه. وحتى الكولا اللي خاصه بهاد الورق، حيت كل ورقه ديال بابي بان او كل رولو ديال بابي بان عنده واحد لاكول لي سبيسيال كتلصق ليه. فعندهم هما حتى لاكول ديال النوعيه ديال بابي بان اللي خديتي، حيت كاين بابي بان الرقيق وكاين بابي بان الغليظ. فهما كيوريوك شنو هما اللي كينصحوك شنو غديري وهذا كتجي عندهم هذا كتختاري. كيعاونوك حتى في لي كولور، كيشوفوا شنو اللي يجيك مع هذا شنو اللي يجيك مع هذا، شنو اللي يناسبك اكثر، لي سباس اللي باغا ديري، واش بيت نعاس صالون هذا. فانا عاونوني بزاف صراحه الله، قبل ما يعرفوني يوتيوبرز. ابخي ملي جاو يلصقوا لي داكشي، جا داكشي غزال وطوب كيف ما شفتوا في لا فيديو. اللي بغيت ندوي لكم عليه بزاف هو البابي بان. بزاف الناس بداو كيتلاحوا ليه. علاش بداو كيتلاحوا ليه؟ حيتاش اول حاجه الا طلع لك في راسك غادي تهزيه غير من التحت، غادي تحيديه وغتبقى لك صباغتك لتحت، يعني كتهزي غير الورقه كديرها تشيد وصباغه كتبقى في بلاصتها. ثالث حاجه ولا كلشي مبلبي. كان واحد الايامات اللي بدا وعاود مات، دابا لا رجع بقوه تبارك الله. كيعطي واحد لو شارم البيت وغزال، عوض كنا كنشوفوا بيت يعني فيه صباغه وحده، ولا كيعطيه الزواقه، ولا كيكبر لي سباس وزيد. صراحه انا عجبني بزاف بابي بان اكثر من الحيط. واللي زاد عجبني اكثر انه الصباغه ستيكو بارده هذا لا كتحسي بالدفا حطيتي راسك على الحيط كتحسي براسك سخونه. ما ديوش عليا، نقدر نجيكم انايا دابا دويت معكم سبونطاني باش تعرفوا، والله ما نكذب عليكم. ملي كنحط وجهي على الحيط دابا، حيت بعد الخطرات كنساها وكنحط وجهي على الحيط كنلقى سخون، كنقول ناري على الديفيرونس كي دايره. فهو كيعطي الدفا للبيت. ولا معكم بصح دابا كيعطي الدفا للبيت، خصوصا دابا جاي الشتا كيعطي الدفا للبيت. فكنصحكم زعما اللي بغى يدير بابي بان جرب هاد لا سوسيتي اللي غنخلي لكم لاباج ديالهم في صندوق الوصف. عندهم الكاليتي ديال البابي واعره بزاف، كاين فيها الرقيق وكاين فيها البابي الغليظ. فهما كينصحوكم كيرشدوكم شنو نتوما يمكن لكم، شنو نتوما باغيين وشنو يمكن لكم يجيكم في لاسباس ديالكم. ابار هادشي تبارك الله البنت اللي عاونتني باش نختار غزاله تبارك الله، بغيت نسلم عليها، شكرا هدى. وكذلك الناس اللي جاو ركبوا ليا كيتعاملوا بلطف وغزالين تبارك الله عليهم. يعني غادي نشكر لكم كيخدموا من نيتهم، وداكشي ساهل في نص النهار تبارك الله. خدموا لي البيت كامل في نص النهار، ما كامله شي 3 زور بحال هكاك، شي 3 زور ودمي. خدموا لي البيت كامل. نشف في العشيه، درت فريشاتي. المهم دابا غادي نوريكم بارطاجي معكم الديكوراسيون اللي خديتهم. ابار هادشي بغيت نقول لكم غنخلي لكم حتى النمره ديال المعلميه هنايا، اللي بغى يلصق البابي بان يعيط لهم مسيو عبد الله، مسيو سي محمد، سي محمد. نخلي لكم نوامرو هنا تبارك الله. ناس بعقلهم، رجاله تبارك الله بعقلهم، والله يعمرها دار. وكنشكركم بزاف على المعامله اللي تعاملتوا معايا صراحه الله. ودابا غادي نبارطاجي معكم الديكوراسيون اللي خديت. وهذا لا فيديو ما فيهش اشهار، هادشي اللي غادي نوريكم حيت نتوما اللي سولتوني وانا غادي نجاوبكم في هذا الفيديو. راه ماشي اشهار، قلتوا لي اميمه وليتي كديري اشهارات. الاشهارات راه كيكونوا باينين، والحاجه اللي ماشي اشهار راه ماشي اشهار. كنقول لكم فيديوهات اللي قبل كانوا فيهم اشهارات، ولكن هذا راه ماشي اشهار. كنعاود ناكدها ماشي اشهار، معامله زوينه. حيت بلا ما كتعامل معاك زوين انت كتقولي بلا ما تحسي كتقولي نتعامل معك انا زوين. المهم دابا غنقلب لكم الكاميرا ان شاء الله باش تشوفوا الديكوراسيون اللي اختاريت. ودوماج ما لقيتش داكشي اللي بغيت. كنت باغا دي طابوري او طابل دو نوي اللي كيتحطوا في جناب ديال الناموسيه، مي ما لقيتهمش في ايكيا، ما لقيتش الموديل اللي بغيت. غنبقى حتى غنلقاه. المهم
ملي غادي نبقى عاوتاني نبارطاجي معكم. المهم نقلب لكم كاميرا نوريكم الديكوراسيون صغير اللي خديت. المهم بالنسبه لهادو خديتهم على وديت الجناب ديال باش نحطهم في لي طابل دو نوي معاهم. هاد الشميعات خديتهم من مينيسو اللي فيهم واحد الريحه اللي غزاله بزاف. كتحمق بزاف بزاف بزاف. بالنسبه لهادو خديتهم من مرجان. هادو من مينيسو، الشميعات من مينيسو وهادو من مرجان. بالنسبه لهاد المرايه ديال ايكيا خديتها من ايكيا بوحدها. عاد لصقت لها هاد الجناب، هاد البولات من الجناب. صراحه ماشي هذه هي المرايه ديال البولات، مي انا ديبانيت، حاولت نديباني. بالنسبه لهذيك البارفان اللي كيكونوا في هذوك الودات ما عرفتش شنو نقول لكم عليها، ولكن كتخلي واحد الريحه زوينه. خديت هذيك تما خديتهم من مينيسو. خديت عاوتاني شميعات في الزرق هاد الجوج. خديت هذاك ديال الخزامه والثاني وقيله ما عرفتش ديالاش. مهم خديته، عجبتني الريحه ديال ما عرفتش ديالاش نكتب عليكم. وهذه ديال الورد هي اللي دايره دابا، هي اللي مستعمله. بالنسبه لا ديكو خديت بزاف الحوايج خديتهم من مينيسو، مي غادي نبارطاجي معكم غير داكشي اللي خديت للبيت النعاس. ديجا قلت لكم هذه ديال الرينغ لايت ديالي. خديت هاد البلاكار او كي غادي نقول ليه كوافوز ولا ما عرفتش شنو. خديته من ايكيا، خديته ب 1200 درهم. ها هو هاد البلاكار خديته عند النجار ماشي عند النجار، خديته صراحه باغ انترنيت. خديت هاد الكرسي من مرجان باش نقدر نبرك هنايا ونماكي براحتي كيف ما كتشوفوا. خديت هاد لي طابي تما من مرجان صراحه. خديت حتى هادي من مرجان. خديت هاد العلاقه من درب عمر. بالنسبه للكوفرلي خديته من درب عمر، مي ما عقلتش الرقم ديال المحل. المهم خديته من درب عمر من سوق الجماله. وهاد المخده باش نديكوري بها خديتها من مرجان. يعني هادشي كل حاجه خديتها من بلاصه ومن بعد انا نعسقت وصافي. المهم هي المشاركه حبابي، المهم هي المشاركه. ودابا غادي نقول لكم تصبحوا على خير والسلام عليكم. تلقاو في فيديو جديد. كنحماق عليكم احلى فاميلي، ولا تنسوا الاشتراك في صفحه الانستغرام ديالي، وكذلك عند الناس اللي كيبيعوا بابي بان غادي نخليهم لكم في صندوق الوصف. واللي بغى المعلم عبد الله ولا المعلم محمد غادي نخلي لي نيميرو التليفون ديالو في صندوق الوصف، كذلك يتواصلوا معاهم باش يركبوا لهم بابي بان. كيركبوا بواحد الطريقه اللي احترافيه وفي ظرف واجز. اما دابا غادي نقول لكم السلام عليكم، عليكم كنبغيكم احلى فاميلي. باي باي.